السلام عليكم. اواني شعيب كيرحب بكم دائما مع الجديد، ونقصنا في الاثمنه بحال هذا البراد الواعر اللي درنا ليه فقط 90 درهم عوض 2600. براد doré prestige خطير، اللي كبر منه درنا ليه 100 درهم، والكبير ديالو 2600 ريال، واللي كبر منه 140 درهم عوض 3600. 140 درهم براد واعر خطير جدا عند اواني شعيب. دابا حاليا كندير معكم live من اواني شعيب المدينه. كاين عندنا هاد البراد اللي درنا ليه غير 1400 ريال، 70 درهم، واللي كبر منه 80 درهم. كاين عندنا كذلك الطويجين هذا الثمن ديالو فقط 20 درهم. هاد الكيسان غتاخذوا 6 ب 400 ريال، ب 600 ريال. حتى هاد الكيسان غتاخذوا 6 فقط ب 600 ريال. وكاين عندنا ال design هذا واعر، غادي تاخذوا 6 ديال الكيسان فقط ب 25 درهم. او ديال لاف نقصنا ليه في الثمن ورجعنا 6 الكيسان ب 35 درهم عوض 800 ريال. اواني شعيب كيرحب بكم، مرحبا بكم، مرحبا بجميع الزملاء ديالنا الكرام على هذا البث المباشر. حتى الكوكوط زدنا نقصنا لها في الثمن ودرنا لها 2800 عوض 3000 ريال ولا 3600. كوكوط جوج يطرو رجعناها ب 140 درهم، و3 يطرو ب 170 درهم، و4 يطرو ب 4000 ريال، و5 يطرو، 5 يطرو درنا لها غير 220 درهم، و9 يطرو درنا لها 299 درهم. كوكوطا 9 يطرو، 9 يطرو 299 درهم فقط. كاين عندنا بزاف ديال les promotions وبزاف ديال العروض بحال هادو ب 400 ريال، بلاطو ب 70 درهم، الثمن ديال هادو 6 ب 30 درهم، soupière و6 الجبابن ديالها 99 درهم. هاد الكيسان درنا لهم 1400 ريال، 12 كاس ب 1400 عوض 2600. وهادو درنا لهم 12 كاس ب 60 درهم، 1200 ريال. حتى هما كيسان واعرين ورائعين جدا. كاين عندنا بزاف ديال العروض وبزاف ديال les promotions بحال هاد ال blender اللي درنا لها غير 170 درهم، 3400. الكاس ديالها زاج والتحت ديالها inox، وال ice ديال لوكسيس 199 درهم. اواني شعيب كنرحب بكم، كنحلو من 10 الصباح حتى 10 ديال الليل. كيف كتشوفوا اللي بغى يجي للمحل ديال اواني شعيب المدينة هو هذا اواني شعيب المدينه. جينا ورا بنك المغرب، هذا هو بنك المغرب اللي مقابل مع جرده الحمام. كاينه جرده الحمام، كاين بنك المغرب، حنا في زنقه طاطا، هي هذه زنقه طاطا. اواني شعيب مقابلين مع السينما ليتوسيا واوتيل المامون. اواني شعيب كيرحب بكم الاخوان. كاين عندنا الكيسان 1200 ريال، هذه درنا لها 70 درهم عوض 2600، هذه ب 400 ريال، هذه ب 30 درهم، 600 ريال، واللي كبر من 1000 ريال. الثمن ديال هذه 60 درهم، والكبيرة ديالها 70 درهم. الثمن ديال هذه 45 درهم، هذا درنا ليه 1800 ريال، واللي كبر منه 100 درهم، واللي كبر منه 2400، 2600، والكبير 2800. كيرجع لكم من جديد والعدد محدود جدا. طاجين 20 درهم، الثمن ديال هذه 1400 ريال، فيرزاتشي original. ال couvert 199 درهم فيها 24 بياسه. هاد الكيسان كلهم اللي هنا 600 ريال، وديال لاف 35 درهم، وبالرجيله 40 درهم. جوج ديال les bonbonnières 400 ريال، جوج باكيات ديال الكيسان 30 درهم. هاد الكاس اللي هنا كامل ب 30 درهم، 600. اي واحد كيشوف ال live يدير j'aime، j'aime الاخوان، وبارطاجيو ال live، كلشي يدير لينا j'aime ويبارطاجي ال live. جوج باكيات ب 400 ريال فقط، وهادو حتى هما درنا ليهم جوج باكيات ب 400 ريال. دائما مع الرخاء، دائما مع الجديد والهمزة. الفران ديال تركيا كيبدا من 399 درهم، 20 يطرو ب 399 درهم، 35 يطرو ب 499 درهم، و70 يطرو ب 900 درهم. 70 يطرو فقط ب 700 درهم عوض 26000 ريال ولا 1500 درهم. العجانه 7 يطرو. درنا لها غير 799 درهم. صراحة كاين الجديد. البانيني 4000 ريال، ال blender عندنا ديال 3400 وعندنا ديال 4000 ريال اللي كطحن الثلج. ال hachoir جوج يترو كرافت 150 درهم، الكاس ديالها inox وجوج كيسان ب 4000 ريال. البانيني 100 درهم، ال mixeur 100 درهم، المقراج ديال الضو، ال hachoir 2600، الشوفاج 99 درهم، البانيني شوايه ب 199 درهم، المقله الكهربائية 5000 ريال عوض 4 عوض 8000 ولا 500 درهم، غتاخدوها ب 249 درهم. حتى الكوكوط نقصنا لها في الثمن، حتى البانيني، حتى ال hachoir. كاين عندنا الفران، ال hachoir، البانيني، les blenders، طباصل ديال الحطه، طباصل بريستيج، بلاطوات ديال المرايه، الفراقه. شوفوا معايا الطراب ب 1000 ريال، الطراب بال support ب 120 درهم، العصاره ديال الليمون عندنا ديال 90 درهم وكاينه ديال 2400. الترموسات عندنا ديال 2004، عندنا ترموسات واعرين لتحت مازال ما هبطتش ليهم. اجوا غدا مع 10 الصباح حتى 10 الليل. غدا الاربعاء كاينه promotion واعرة في محل اواني شعيب، المدينة ورا بنك المغرب حدا كره ارضيه. اللي وصل حدا كره ارضية يسول على اواني شعيب، اللي وصل حدا البرانس يسول على اواني شعيب. مرحبا بكم. جبنا لكم هذا البراد جديد زوين كيبدا ب 1800 ريال، جبنا لكم هذا كيبدا غير ب 70 درهم. كاين عندنا الكيسان، les paninis، les hachoirs، les blenders، اي حاجة بغيتوها كاينه عند اواني شعيب. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم، شكرا بزاف على الدعم ديالكم. مرحبا بكم هنا في محل اواني شعيب. ما تنساوش ديروا لينا j'aime وتبارطاجيو ال live وتكتبوا لينا في التعاليق فين كتسكنوا او المدينة اللي كتسكنوا فيها، وما تزقلوش هاد ال live وما تزقلوش هاد ال solde. نتلاقاو معكم غدا في جميع محلات اواني شعيب، المدينة ورا بنك المغرب، البرنوسي ورا النيابه، القريعه حدا ال rond-point ديال دوليدول، الرباط حدا rond-point المنال، والحي المحمدي اللي في الطلعة ديال القصريه واللي مقابل مع دوره المذاكره. شكرا، مرحبا بكم. غنخليكم في هذه اللحظات. اواني شعيب المدينة هو هذا، جينا في زنقه طاطا ورا بنك المغرب، مقابلين مع السينما لوتيسيا. هنا كاين البرانس، هنا كاينه كره ارضية وساحه الامم المتحده. كازا بور كاينه لتحت، ها هي ورا هاد الاشارة اللي هنايا كازا بور. اللي جا في ال train يهبط في كازا بور، بعيد علينا ب5 دقائق. اللي جا في الترامواي يهبط في ساحة الامم المتحده، غير تهبط من الترامواي اللي قلتي ليه اواني شعيب حدا كره ارضية يوريك المحل. شكرا وكل شيء partager الفيديو.